بدون مبالغة، أنا اللي شفته بالبصرة، يعني كل الناس من أمشي يعني يفتخرون إنه أنا بصراوية، بنت ولايتنا، بنت مدينتنا. أصور وأرجع، عندي حفلة أخلص حفلتي أرجع. يعني مو من النوع مثلا هم ماخذين فكرة الفنان يسهر، الفنان يشرب، الفنان يدخن. لا، أنا كل هاي الشغلات بعيدة عنها، لا أسهر، لا أدخن، لا أشرب، يعني أرجيلة، يعني ملتزمة كأني ست بيت. ولا في يوم رحتي نادي الاهلي؟ ما رايحة ابد، ولا اخذت عزومة؟ ولا عزومة ولا ما يعني حدي مطعم نتعشى ونرجع. اكثر بعد على صوره الضوء. عجب، يعني انت عايشه بلندن؟ بلندن مو هي، شوف اصلا انا ليش تركت لندن؟ ماكو حياة اجتماعية. انا ما احب ديسكوات وما ديسكوات، اني ام، فاني يعني الوقت اللي اصلا انه اريد يعني اونس بيه نفسي، انا ونستي اولادي، اقضي كل الوقت ويا اولادي.